المهم في هاد الدرس غنشوفوا لي جي بي او ولا لي استراتيجي دو جروب لا يصلحوا كيفاش يخدموا. نبداو من خلاص هاد الدرس هذا. شنو هو الجي بي او؟ est une technologie qui permet de gérer un grand nombre d'ordinateurs et de comptes utilisateurs via un modèle centralisé. المشكلة عندنا فاش يكون عندك بزاف ديال فاش يكون واش عندك باقي بزاف غنقراو واش باقي غنقراو الدي ان اس والدي اش سي بي باقي ديروا في البريزونسيال. خصنا دابا غادي ستونس دابا تنديرو التيوريك وفي البريزونسيال غنديرو البراتيك. لا بارتي التيوريك ديال دي ان اس راه سالينا، بارتي تيوريك ديال دي اس بي باقينا فيها شي شويه، وخلاص غنشوفو الجي بي او التيوريك وبراتيك. المهم لا بارتي براتيك غنديروها في القسم، فهم؟ حيت ميمكنش نخدم هنا لان كاين ديكالاج بين اقسام. صافي حكا طولنا زعما شحال هادي باش درنا الدي اش سي بي وباقي ما درنا البراتيك ديالو. وي راه حنا غاديين بوحده وحده ندير البراتيك، علاش ما خرجش لان ما كاينش كندير ليها في الاخر، لان كاين ديكالاج بين لي جروب، كاينين واصل واحد لابارتي والاخر في القسم. سول غادي دوز هذا يزيد دابا فهمت لا بس الحمد لله لا تسمح حنا دابا يسيك الميكروات. تجمري ده ها يسيك تجمر ها الهضره ديزاكتيفي صافي راه ديزاكتيفيت الميكرو، راه ما بان لي النقاش نايض. المهم نكملوا الدرس. المهم راه في لابارتي ا ديستونس غنديروا التيوريك، لابارتي براتيك احنا غاديين هذيك الشيء وصلنا لنا كل سكوير فين وصلت معها هذاك الشيء باش غاديين. دابا غنديروا نبداو لي استراتيجي دو جروب تيوريك، بارتي براتيك ديالها تنوصلوا لها خلاص، راه كاين واحد الديكالاج بين البراتيك والتيوريك خلاص عندنا فهم. دابا حنا غنبداو الجي بي او. الجي بي او دابا المشكله شنو هو عندنا فاش يكونوا عندك بزاف ديال لي بيسي. اذا كان عندك بزاف ديال لي بيسي بغيتي تبدل مثلا غير لا غير بلون، شحال باش تبدل لا غير بلون بيسي اش غدير؟ غتمشي عند البيسي، داك البيسي كليك دغوات بيرسوناليزي وتبدل لا غير بلون، يعني غنبدلها في هذا البيسي وهذا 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 اكسيتيرا. المهم واحد جاتنا بير قطعت. فاش بغيت تكونفيغوري بيسي ولا جوج ماشي مشكله، وين فاش يكون عندك مثلا 100 بيسي ولا 200 بيسي تولي صعيبه، مثلا غتبدل غير بلون ولا مثلا ديزاكتيفي اليو اس بي ولا تكونفيغوري البارفو ولا خدا دي بارامتر اللي غتبقى تعاودهم بزاف ديال البيسي راه غادي تمرت. دابا خاصنا حل اللي بقى تكونفيغوري مره واحده هاد الحوايج وتابليكي على بزاف ديال البيسي. هذا هو اللي جاي استراتيجي جروب ولا الجي بي او. هو مثلا غادي نلعب هاد لا غير بلون باش من نكونفيغوري كل بيسي واحد بواحد، غنكري واحد الجي بي او وفيها البارامتر ديال لا غير بلون، مثلا فيها الباك جراوند وفيها مثلا اليو اس بي ديزاكتيفيا وفيها واحد المجموعه ديال البارامتر ابليكي على دوك البيسيت وبغيت ابليكي عليهم كاملين، من بعد بغيت نحيدها لهم. شنو هو الهدف من الجي بي او اون جينيرال؟ وانا ابليكي بزاف على بزاف ديال بيسي دي موديفيكاسيون اللي بغيت ندير.
بالنسبه للجي بي او شنو هي واحد الكونتينر، يعني غادي يكون فيه لي بارامتر دو استراتيجي تتجيرا ابارتيغ ديال شي حاجه سميتها جي بي ام سي، باش نشوفها في البي سي. فاش تجيري الاستراتيجي جروب تمشي ل جيستيون سيرفر، تمشي لاوتي جيستيون استراتيجي دو جروب، غتلونسا لك الكونسول اللي سميتها جيستيون استراتيجي دو جروب. هذه هي اللي سميتها جي بي ام سي. ها واش هي فونكسيوناليتي خصك تانستاليها؟ لا كاينه في كونترول قدام، غير تنستالي كونترول قدام راه كاينه. غير فاش تكون عندك كونترول الدومين ولا الدومين راه كاين فيها راه معاه لي استراتيجي دو جروب. غير انستالينا راه عندي ما درت والو دابا، ما انستاليت حتى حاجه. اش خاصك تانستالي يكون هذا كونترول الدومين، هذا راه كونترول الدومين. تمشي للاوتي جيستيون استراتيجي جروب، هذيك الكونسول الاولى اللي تتلونسا هي الجي بي، هذه هي الجي بي ام سي. هاد الكونسول هي الجي بي ام سي، جروب بوليسي ماناجمنت كونسول. هذه شنو نقدر ندير بها؟ نكريي نليي نسوبريمي لي جي بي او. باش تكري واحد الجي بي او تسوبريمات ليا. كاين عندي واحد مثلا نكري واحد الجي بي او هنا، غنمشي وغتلقى واحد الكونتينور سميتو اوبجي استراتيجي دو جروب. هذا يمكن لي نكري فيه دي جي بي او. الا درت هكذا نكبروا ليكرون مزيان فاسيرونك، يمكن لي نكري فيه لي جي بي او. مثلا غنكليكي باليمين فيه وندير نوفو ونسميها تري دوس جي بي او رقم 1. انا كريت واحد مثلا سوبريميو هادوك الاخرين، درت معاهم جروب اخرى مثلا هذا سوبريميهم باش نبداو زيرو. سوبريميهم نشوفو الادريس يهضرونا. قال لك اونغوجيستر دون لو كونتينور جي بي او. كاين واحد الكونتينور هو باش نكريو لي جي بي او. بغيت نموديفي هاد الجي بي او تنخدم واحد ليديتور اخر تسمى ليديتور استراتيجي جروب. ندير هادس. انا كريت واحد الجي بي او سميتها جي بي او، بغيت نموديفيها تدير كليك باليمنيه موديفي. فاش دير موديفي تطلع لك واحد الكونسول اخرى سميتها جي بي ام سي. اللي بغيت هنا هاد جي بي ام سي لا صالحه جي بي ام سي ام او ايديتور. هذه الصراحه باش نموديفي لي بارامتر، موديفي لي بارامتر. البارامتر ديال استراتيجي جروب ناخذ ليكزومبل ديال شي بارامتر افاسي لونغ ونمشي استراتيجي. غادي نمشي خلص نمشي بحال من هنا مود دادمينستراسيون بيرو، بغيت نبدل لاغيغ بلون. هذا بارامتر ديال استراتيجي دو جروب. نقدر مثلا نقول ليه بدل لاغيغ بلون البي سي اس كاملين اللي كاين في الدومين ولا كاين في واحد لونيتي وناكتيفي هذا البارامتر وكلشي غيتابليك عليه. يعني هذا الجي بي ام صالح باش نموديفي لي بارامتر، والجي بي ام سي صالح باش نجيري لي جي بي او براسهم. بغيت نسوبريمي ولا نموديفيها ولا هكذا تاخذ بجي بي ام سي. بغيت لي بارامتر جي بي ام شتو تعقل عليه. والكونتينر فين تيكون مسجلين الكونتينر اللي سميتو جي بي او اوبجي استراتيجي دو جروب تيكون عندك كاع ديال لي جي بي او اللي كاينين. اشنو اخر قالك هنا ابليكي ان نيفو سبيسيفيك دو لارشي، يعني نقدر نابليكي هاد الجي بي او
اني مثلا بغيت نابليكيها على الدومين، نجرها ونديرها في الدومين. بغيت نابليكيها على واحد لونيتي، نجر هذاك ونديرها في واحد لونيتي تولي مابليكي عليه. يعني مثلا ديك لا غير بلون الا بدلتها ولا اي بارامتر، اي اورديناتور ولا يوتيليزاتور كاين في هذيك لونيتي ولا في هذاك الدومين ولا فين ممليه هذاك الجي بي او غتابليكي عليه. بغيت نموديفي مثلا لا غير بلون غير لواحد لونيتي، الناس اللي كاينين في واحد لونيتي انا ابليكي عليهم. بغيت نابليكيها على الدومين، ابليكي على الدومين. بغيت نابليكي على السيت، نابليكي على السيت. هادشي اللي تقدر دير بهذا الجي بي هذا. ندوزو الحاجه اخرى، لي كومبوزون من تكون ان جي بي او. دابا كرينا جي بي او وين الصوت تسابق التصويره بزاف عندي انا، ما عرف واش الاخرين ولا غير انا. واش الصوت انتم عندكم مزيان مع التصويره؟ غير مشكل كونيكسيون تاعنا نفس المشكل عندي. وراه شكون عنده الصوت مقدم مع التصويره؟ اذا من الكونيكسيون باش ندير بيسي تشارجا. كونيكسيون وقيلا فاش كاين مشكل غادي تشوف بلا كاين ثانيه. يعني علاش مش داز الى واش الى عند الدراري؟ واش كاين اللي عنده مريقل؟ انا عندي مريقل. يا صافي، الا ما كانش ماشي مشكله غادي غتفرجوا في لونغوجيسترومون ورا انا استاذ عندي مريقل استاذ. الا خدامين بلا كارت اورانج غادي يكون شي شويه واقيلا من المشكل. الا غندير غير ما يكونش لونغوجيسترومون خاطر اللي ما نشوف ما غتعاود تفرجوا في هادشي. وكاين واحد الفيديو لا اصلا مريقل بعدا باش ديجا واحد الفيديو راك درتو والعام فايت راه فيه نيت الجي بي غنحطو لكم في الفيس تعاود تفرجوا فيه ومنه الناس تعاودوا بعدا. المهم نشوفوا لي كومبوزون ديال استراتيجي دو جروب. فاش تكري واحد استراتيجي دو جروب زكريا فاش غتكري واحد استراتيجي دو جروب سير ديزاكتيفي الميكرو صافي راه ديزاكتيفي. سي اكتيفي الميكرو وقيلا بالخطا. المهم فاش ان جي بي او كيما بغات تكون من دو سيكسيون، جوج المحاور. اما كاينه كونفيغوراسيون دورديناتور ديال الاورديناتور، هي هذه كونفيغوراسيون اورديناتور. كاينه كونفيغوراسيون يوتيليزاتور. كونفيغوراسيون اورديناتور اي حاجه بدل اي بارامتر درت في هذيك البارتيه تابليك على لي زورديناتور كيلكو سوا لوتيليزاتور اللي مكونيكتي فيهم. وكاينه لا بارتي الاخرى كونفيغوراسيون يوتيليزاتور الا درت فيها شي بارامتر تابليك على لوتيليزاتور كيلكو سوا الاورديناتور فاش كاين. هادشي اللي تعرفوا. وكل واحده فيهم فيها دي بارامتر. مثلا بغيت نبدل لا غير بلون ولا ديزاكتيفي لو سي بي ولا كذا تنكونفيغوريه في لا بارتي اللي بغيت. مثلا بغيت نابليكي على الاورديناتور غنابليكي على الاورديناتور، اللي بغيت نابليكي على لوتيليزاتور نابليكي على لوتيليزاتور. كاين لي بارامتر اللي كاينين هنا وما كاينينش هنا، وكاين لي بارامتر اللي كاينين هنا وما كاينش هنا، وكاين لي بارامتر اللي كاينين فيهم بجوج. تعقلوا راه كاين دي بارامتر تيكون فيهم بجوج، تيكون الفوق والتحت. وكاين غير بارامتر مثلا غير بلون ديال البيرو كاين غير عند لوتيليزاتور ما تبعش غير الاورديناتور. الحوايج اللي تتابليكاو على الاورديناتور راه كاين شي حوايج باينين، وكاين شي حوايج اللي تابليكاو على اليوتيليزاتور باينين بحال لا غير بلون داخله في البروفيل ديال اليوتيليزاتور ما داخلش في شي حاجه خاصه بالاورديناتور. وفي كل مثلا باش نمشيو من نقطه لنقطه،
هذه تابليكا على لورديناتور utilisateur وكل بارامتر يعني شنو هو موديفيكاسيون في السيستم موديفيكاسيون غتابليكا على لورديناتور ولا utilisateur شنو تنقصدو موديفيكاسيون مثلا غادي نموديفي لي لاغور بلون غادي ديزاكتيفي لي يو بي غادي نكونفيغوري البارفور غادي ندير هادو دي موديفيكاسيون سبيسيفيك يعني محدده غتابليكا اما على اليوتيليزاتور اما لورديناتور وهذوك لي بارامتر عندهم 3 زيتا اما نون كونفيغوري ما كونفيغوريش اما اكتيفي اما ديزاكتيفي مش في هاد القضيه اكتيفي وديزاكتيفي ونون كونفيغوري نمشي ونسبريمي ليفاس هذا نمشي شي بارامتر كيما بغا يكون نمشي مثلا استراتيجي مود ادمينستراسيون واش ضروري تعقلوا على لي بارامتر دابا حاليا بلا ما تعقلوا لي بارامتر راه غير باش هاد لي بارامتر اللي غنوريكم دابا غير باش تفهموا كيفاش خدام الجي بي مش ضروري تعقل على فين مشيت بالضبط ولا كذا من بعد غتولفهم فين غتبقى تمشي نمشي مثلا للسيستم ونمشي لاكسي الديسك اموفيبل ديسك اموفيبل هما اللي قاصدين بحال السي دي اليو اس بي وكذا تسمى اموفيبل يمكن تحيدو وتردو مثلا بغيت ما نخليش ليوتيليزاتور يكزيكوتي من اليو اس بي مثلا هذاك الفيروس ديال الراكورسي تيكون في اليو اس بي تنخاف على البي سي تيتقاسو شنو الحل اللي مزيان بلا مثلا بالاضافه للونتي فيروس اللي عندك ولا ما عندكش هو مثلا اذا كيدار دوبل كليك على هذاك ان بروغرام في يو اس بي ولا اتا فيروس في يو اس بي ولا بروغرام ما تيكزيكوتاش يكون عنده الانتيغ نغوفوزي لي لاكسي كاين واحد البارامتر سميتو غوفوزي اموفيبل مشى عند اموفيبل هذا غوفوزي لاكسي اون اكزيكوسيون يعني الا دار دوبل كليك على بروغرام كاين في يو اس بي ما تيكزيكوتاش داك البروغرام راه هو اللي دايرين في لاصه اللي لاحظتو الا كان عندك بروغرام في اليو اس بي ودرتي دوبل كليك تيقولك ما غاش نيكزيكوتي خاص تكوبي البروغرام البي سي عاد اكزيكوتيه فاش دار دوبل كليك على داك البارامتر كيك سوا خذ اي بارامتر كما كان تيعطيك هاد الفنادق هذه فيها ليطا ديال البارامتر بار ديفو تيكون نون كونفيغوري يعني هاد البارامتر ما داخلش في الحساب كاينه اكتيفي وكاينه ديزاكتيفي وكاين عندك هنا اليد يعني المساعده وخاص تقرا هاد باش تفهم اش يدير ce paramètre de stratégie refuse l'accès en exécution au disque amovible disque amovible moi les USP en général USP si vous activez ce paramètre de stratégie l'accès en exécution est refusé et c'est à cette classe de stockage amovible et نتيقول كي لا درتي activer الى l'exécution تولي interdit et الا درتي désactiver si vous désactivez ce paramètre ou ne pas configurer l'accès en exécution est autorisé pour cette classe de stockage amovible يعني درت activate تكون الجملة صحيحة يعني نعتبر الجملة كما قريتها في المعطى بريكي désactiver هي النفي شكون هي ديال النفي ديال refusé النفي autorisé اون جينيرال لي بارامتر كاملين غاديين بهذه المنطقه هذا هذيك الجمله اللي مكتوبه اذا درتي لها اكتيفيتي تابليكا اذا درتي ديزاكتيفي العكس ديالها في هذه الحاله مثلا غوفوزي تولي اوتوريزي سوبريمي تولي مثلا الا مشيت لواحد البارامتر اخر نسوبريمي لا كوربي من البيرو تولي افيشي واخا بلاصه ما سوبريمي غادي نخليها واني ديما كتقرا هاد لي بارا هاد الديسكريبسيون اللي كاين هنا لان غتشرح لك ها شنو غيطرا الا كان اكتيفي ها اللي طرا الا كان ديزاكتيفي غير هي بصفه عامه تقدر تستنتج راسك الا كانت اكتيفي راه تكون الجمله المكتوبه الا كان ديزاكتيفي راه العكس ديالها ولكن ماشي ديما كاين شي حالات في ديزاكتيفي تيكون عندها تاثير اخر ولا في اكتيفي عندها تاثير اخر من غير الجمله داك الشيء مكتوب وأنا بصفه عامه تيكون تقدر غير من الجمله تعرف شنو تيدير لك البارامتر حتى هنا مزيان وكاين وخاص تلاحظوا واحد القضيه بريزون شارج شكون هو السيستم ديكسبلوطاسيون بريزون شارج كاين دي سيستم ديال دي بارامتر تيكونوا محددين تيقول لك هاد البارامتر تابليكا على الفيستا اونيكمون ولا ويندوز 7 اونيكمون ولا اكس بي اونيكمون في هاد الحاله قال لك مينيموم
ويندوز 2008 ولا ويندوز 7. يعني انا عندك فيستا ولا اكس بي واكتيفيتي البارامتر ما غاش ابليك عليه. مثلا بغيت نديزاكتيفي اليو اس بي في واحد السيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز فيستا ولا ويندوز اكس بي، غادي نكونفيغور الاستراتيجي جروب وين ما غاش تابليك عليه، لانه هذا بان مع السبعه و 2008. شوفوا دابا شي بارامتر اخر غير هذا ندير هذا اكتيفي فاز جي بي او سي بون. شي بارامتر بحال شو جست utilisateur. لا هنا composant شي بارامتر recovery ويندوز gadget calendrier ويندوز مايل مثلا. شوف شي حاجه باش يقول لي راه فيها غير 7 ولا 8 ومن هذا او مينيموم. لا خاص شي واحد يكون باش يبان البارامتر ديالو باين. نت ميتينغ gadget دو بيرو. هذاك gadget دو بيرو كانوا غير في ويندوز 7 ما كاينش في هذوك بحال داك البروسيسور بحال الساعه بحال تقدر ديرهم غير في ويندوز 7 ما كاينش ما تحيدو في 8. ديزاكتيفي لي gadget. هنا دابا هذا الشيء اللي بغيت نوصل ليه هو هذا بحال ما هذا تلقى كان ابليكي غير على ويندوز 2008 وويندوز 7 وويندوز فيستا، لان اصلا هاد لي جادجت تحيدو في ويندوز 8 وال 8.1 ولا 10 ما كاينش. الوغ هاد البارامتر راه باين تقدر تسجل انه كاين غير في هادو براسو. كاين دي بارامتر بحال هكا ترد البال فين تقدر تابليكي هاد البارامتر، وكاين دي بارامتر اخرين فيهم دي زوبسيون. نشوفوا ان بارامتر اللي فيه دي زوبسيون. شوف البيرو غير بلان دو بيرو بابي بانت. فاش ناكتيفي هذا تيعطيني دي زوبسيون. بحال مثلا بغيت نبدل لا غير بلان دو البيرو، يعني ديك التصويره د البيرو غادي يقول لي فين جات التصويره هذه ولي زوبسيون ديالها. ما ديك جوستيفي واش تكونسونطري هذيك التصويره ولا تشد ليكرون كامله اكسيتيرا. مثلا نجربوا هذا البارامتر هذا نجيبوا شي تصويره ناخذوا هذه اسمها بيج باك جراوند. بعدين باش ابليكي التصويره خاص ديرها في شي دوسي بارطاجي باش يجبدوها لي زورديناتور الاخرين. كوبيها ونديها ندير في دوسي بارطاجي ندير كونترول شيفت ان اسمها باك جراوند ونحط فيها التصوير هذا فاسرنق نبارطاجي هذاك الدوسي بارطاجي باش ياخذوا لي بيسي. بارطاج افونسي اسمه بيجنس autorisation sur le monde de la lecture. سي بون هكذا نبارطاجي. اش غندير في الشومان ندير الشومان يو ان سي. الشومان يو ان سي هو شومان ريزو حيت درتي سي دو بوان راه سي دو بوان ديال بي سي كليون دي سي 1 باش نديرها ولا دي سي 2 هكذا تنطيقا بارطاج دي سي 1 كوبي هادشي كامل نديرو هنا. التصويره سميتها بي جي باك جراوند 1 بوان جي بي جي. يا خلاص لي زوبسيون سونطري اكسيتيرا نديرو جوستيفي. مثلا هاد البارامتر فيه دي زوبسيون، يعني بغيت نبدل غير بلون يعني خاص شنو هي غير بلون ولي زوبسيون ديالها. ندير اوكي. دابا عندي هاد الجي بي اللي سميتها تري 202 جي بي 1 في هاد لي بارامتر. ما كاين لا اونجستري لا والو في هاد الجي بي لي بارامتر تتسد تسجل الجي بي. اذا بغيتي تشوف هذاك الجي بي شنو هما لي بارامتر اللي فيها دير على دوبل كليك وسير البارامتر. غتطلع لك واحد الفينيتر في البدايه تيقول لك اوتوريزي حيت تيقراونا في سميتو تيقراها بانترنت اكسبلورر تطلع لك واحد دير اجوتي خلاص حيت ما ديجا دوزت العمليه مع الجروب الاخرى ما غاش طلعت ثم غطلع لكم واحد الفينيتر فيها
خاص دير اجوتي ودير اوكي. هنا تيقول لك راه كونفيغوري لي بارامتر سويفون مود دادمينستراسيون اكسي و ستوكاج اموفيبل راك درتي هنا اكتيفي. شفت واقيلا كونيكسيون ما دارش واش تقطعت الكونيكسيون عندي تسمعوني الصوت مشى الصوت كاع هي راه مشات لي الكونيكسيون ما بعد دارش بعد ولينا عاد رجعت لحد واحد الوقيته راه بقيت غير تعلمني راه مشات الكونيكسيون. المهم الا بغيتي تشوف لي بارامتر ديال استراتيجي الجروب تمشي ليها ودير دوبل كليك وسير لونغلي سميتو بارامتر غادي يعرفك مكونفيغور هاد الاستراتيجي جروب. هادي مثلا مكونفيغوري فيها لاكسيون وستوكاج اموفيبل ديزاكتيفيت ريفوزي لاكسيون اكزيكسيون وكونفيغوريت لاغير بلان ديال البيرو درت فيها واحد التصويره. دابا هاد الجي بي او ما طرح والو ما حد ما ابليكيتهاش على واحد البلاصه. مثلا هذا نقولها ابليكيها على الدومين كامل. ديجا ابليكيها على الدومين راه مزيان. دابا نشوفو واش غيطرى البيسي كليون فاش غيتكونيكتا في دومين. نتكونيكتا لهاد البيسي هذا بيسي اخر كاين في الدومين وانا درت لي انا الجي بي او غتابليكا ليا على الدومين كامل. باس وورد بس خاصها ديكونيكتا وهاد ديكونيكتا سي كاين واحد الكوموند باقي غادي نرجعو لها هي جي بي اوب ديت نفورس تابليكا. وانا خلاص في البراتيك لما تحتاج هاد العمليه يعني كل 90 دقيقه راه تيحاول يجدد تيكونتاكتي كونترول دومين تجبد لي استراتيجي دو جروب جداد. حاليا حنا بغينا نسربيو العمليه ما نتسناش يدير 90 دقيقه غادي يشوف العمليه. دابا غادي نتكون ديكونيكتا وانا نتكونيكتا شي مره خاص ديكونيكتا جوج مرات عاد عطيت لك تكونيكتا وورد. علاش ما بانش التصويره مانتش التصويره كاينه اصلا. دي سي بي جي دو كاينه تصويره. شوف البارامتر واش درت فيه بس باك جراوند. انا غلط في البارامتر ديال التصويره. حيت 2 استراتيجي بارامتر بيرو بابي بانس فينا غلط في هذا سميتها جوج ماشي واحد. اوكي الشومه ديال التصويره غلط فيه. اكتواليزي ماشي البيستون هذا اكتواليزي سي ام دي جي بي ابديت فورس. هذا المهم هذه كوموند باقي غادي نرجع لها غادي ندير انا باش جي بي قلت جي بي ابديت mise à jour ديال l'ordinateur sans erreur. غادي ندير utilisateur sans erreur. غادي نعاود ديكونيكتا نتكونيكتا خاص تبان التصويره اش ما باش لا
كان رودوماري لا ماشين نشوفها. من مرة تبدلت لا غير بلان اصلا حيت ولات بحال غير التصويره ما تشارجتش. هي التصويره رودوماري لا ماشين نشوفها. المهم هذا بالنسبه الاستراتيجي دو جروب لي بارامتر اللي تعقلوا ليطا ديالهم كونفيغوري كاين دي بارامتر اللي عندهم دي زوبسيون ديالهم بحال لا غير بلان. غنشوف دابا فين تيتسجلوا لنا دي استراتيجي دو جروب. استراتيجي دو جروب تيتسجلوا في جوج بلايص. تيتسجلوا لنا في الاكتيف ديريكتوري لي كونتونو استراتيجي دو جروب اللي شفنا، و تيتسجلوا لي بارامتر ديال هذيك استراتيجي دو جروب تيتسجلوا لنا في واحد الدوسي سميتو سيس فول ونسجلوا فيه لي بارامتر. وباش يربطوا بين البارامتر والجي بي او تيخدم واحد الكويد واحد اليونيك ايدنتيفاير اللي تيخدم تيكون عند داك الجي بي او وتيكري واحد الدوسي بنفس الرقم. وباش يربط شي مع شي غنشوفوا هاد القضيه هادي باج جديده. نمشيو لشي جي بي او. الجي بي او اللي كرينا حنا الجي بي او رقم ندير لا بروبريتي دابا كليك نمشي للديتاي. غادي نلقى عندها يونيك ايدنتيفاير ديالها بادي ب A6 ومسالي ب 52. الا مشيت لسيس فول الدوسي فول كاين في ويندوز كاين واحد الدوسي سميتو سيس فول وغنمشي للدومين بوليسي. غادي نلقى هذيك اللي فيها سميتها بادي ب A6 52 هي هادي. هاد الدوسي هذا مرتبط بهذا الجي بي او وفيه لي بارامتر ديال هذاك الجي بي او. الا دخلت ليه غنلقى فيه جوج دواصه، واحد ديال لا ماشين يعني كونفيغوراسيون دورديناتور وكاينه كونفيغوراسيون دوتيليزاتور وسطو كاين لي بارامتر ديال هذاك الجي بي او. نمشي هنا نحل البلوك نوت واخا ما يمكنش تقرا مزيان هادشي. هنا راه داير لك اشنو غادي يبدل. تيبدل السيستم ماشي ضروري تقراو هاد لي فيجي غير باش نبين لكم. راه هنا راه كاينه لا غير بلان هاهي فين دارها لا غير بلان ديال هاد الاخر. مشي جيت اورديناتور دير خدا بلوك نوت قال لك هاد اللي غيبدل غادي يبدل شي بارامتر هنا دينا اكزيكسيون وعطا لي بارامتر. المهم هاد الدوسي غادي تعرفوا نتوما سيس فول فيه لي بارامتر والجي بي او مسجله في لاكتيف ديريكتوري. يعني جوج بلاص فاش مسجله الجي بي او ما مسجلاش غير في لاكتيف ديريكتوري مسجله في سيس فول وفي نفس الوقت في لاكتيف ديريكتوري. وإلا مسحتيها أستاذ الا مسحتها غتمسحها من جوج بجوج. إلا مسحتيها عندك الا مسحتها لا غتمسحها مسحتيها عندك سايز فول بوحدو سيس فول غتخلق جوج. مش لا الا مسحتها من سيس فول غتخلق مشكل. غتخلق مشكل ما تبقاش انت بيديك سيس فول. صح. ما تسقيش ما عندك ما دير بها غير باش تعرف انت كيف تيربط بهذا الرقم هذا لان الاخر غير دوسي ما فيش شي باز دوني ولا كذا باش نقدر نربط. باش لقى طريقه بلو سامبل وانه يدير واحد الدوسي بنفس الرقم وتيهني راسو. دابا كاين هنا ثلاثه كاين واحد جوج استراتيجي دو جروب كاين هذه وهذه مثلا مشيت هذا مثلا بادي ب 31 غنلقاها راه كاينه وحده باينه بادي ب 31 هي هذه ديفولت جروب بوليسي. اذا مشيت ديفولت دومين كونترول بادي ب 6 مساليه 49 6 49 هذه مع هذا هذه مع هذه وهذه مع هذه. الا نزيدو شي وحده اخرى غادي يبان لكم البلان. غنزيد شي جي بي او اخرى واخا ما نعمر فيها شي بارامتر نسميها جي بي او 2 نكري هذه. فاش كريت غادي نرجعو للدوسي غنقرا تزيد لي واحد الرقم اخر. غنشوف ديك الجي بي او 2 مساليه ب 6 بي وبادئ ب 80 هي هادي ها هو الدوسي ديالها. الا سوبريميت هاد الجي بي او درت كليكي باليمين سوبريمي مشينا سوبريمي شي تكون صا لما يتسوبريمي تمشي للدوسي غنلقى راه تسوبريميت هذاك الجي بي او.
سوبريميتي من هنا غتسوبريمي من هنا كريتي غادي كريري هاد الدوسي ديالي غادي غير ما حملتي حياتي الا سولكم في ليكزامان فين تسجلوا في جوج بلايص ستفول لي بارامتر والجي بي او براسها في لاكتيف ديال القدر. شوفوا دابا العمليات اللي تقدر دير على الجي بي او. الجي بي او يقدر دير لها السوفغارد يعني تسجلها حتى تسوبريمات تردها. غنمشيو دابا لهاد الكونتونر استراتيجي دو جروب نكليكي باليمين وندير ليه سوفغارد. هذا نقول لك فين بغات السوفغارد ندير نقول ليه البيرو وسوفغارد دازت. نفترضوا سوبريميت هذا الجي بي او ندير سوبريمي بغيت نردها لما انا ندير سوفغارد نقدر نردها. نستنى تسوبريما دازت العمليه سي بون كاين ردها. كاينه تكليكي باليمين ودير جيري لي سوفغارد قال لك راه عندك جوج لي جي بي او مسوفغاردين كاين هاد التري وكاينه وحده سجلتها مع الجروب اخرى بغيت نرد هادي ندير نكليكي عليها باليمين وندير لها ريستوري وندير اوكي وغترجع ليها هاد الجي بي او. مثلا هادي بغيت نشوف لي بارامتر ديالنا نكليكي باليمين ونشوف لي بارامتر اللي فيها. هاد الميساج غيطلع لكم باش بغيت تشوفوا لي بارامتر غدير اجوتي ودير اجوتي كدا فيرمي غادي يبانوا لك لي بارامتر. هاد الجي بي او لي بارامتر فيها سوبريمي ليكون دو لا كوربي من البيرو وفيها تموديفي لا غير بلان. ممكن تشوف اش من بارامتر كاينين في داك الجي بي او. شنو عمليه اخرى نقدر نكوبيي الجي بي او. مثلا هاد الجي بي او بغيت نكوبي ندير منها جوج بغيت نخلي القديمه ونكوبي الجديده ونعاود نموديفي غادي ندير كوبيي يكون ما كاينش اللي كليكيتينا خاص تكليكي على اوبجي استراتيجي دو جروب ودير كولي دير وي ودير اوكي. غادي يكري لك وحده باديه بكوبي دو وسميت الجي بي او القديمه غتغونوميها سميها مثلا الجي بي او 3 وغادي يكونوا بحال هاد الشيء اللي كاين هنا اللي كاين هنا الموديفي الثاني اللي بغيت نموديفيها. يمكن لك نكري واحد الجي بي او ونغيستوري لي غير لي بارامتر مثلا الجي بي او 4 هادي وين بغيت نجيب لي بارامتر ديالها من واحد الجي بي او ديجا مسجله عندي. غدير هنا كليكي على باليمين دير امبورتي لي بارامتر دير سويفون وقول لي فين كاينين لي بارامتر ديالك. قول لي مثلا امبورتي ديال الجي بي او 2 سويفون تيرمين. دابا كريتها جديده الجي بي او 4 كريتها جديده ما فيهاش لي بارامتر ولاني امبورتهم من جهه اخرى غادي نمشي للبارامتر ديالها ونلقى فعلا راه جبتهم من ديك الجي بي او 2. ها هما البارامتر وها البارامتر الاخر راه ماكتيفي لي اون اكزيكسيون. مفهوم. هاد العمليات كاملين نقدر ديرهم على الجي بي او. تسوفغاردي لواحد الدوسي تريستوري من واحد الدوسي تكوبي الجي بي او الجي بي او وتامبورتي لي بارامتر ماشي الجي بي او. ما بغيتش نامبورتي انا الجي بي او كامله بغيت انا غير لي بارامتر كاين في واحد الجي بي او ديجا مسوفغارديها. هاد العمليات تقدر ديرهم كاملين. سويفون اش فين وصلت معنا نشوفوا الاستراتيجي دو جروب ستارتر شنو هي. فاش بغيت نكري واحد الجي بي او نبغي نكري واحد الجي بي او هنا ندير نوفو تيقول لي جي مثلا جي بي او 5 وين يقدر تكريا ابارتيغ دان موديل ستارتر. تنختار واحد الموديل داكشي كاين في هذا الموديل تابليكي على هذا الجي بي او. نشوفوا دابا كيفاش غنكريو هذا الموديل هذا. اول مره غتكليكي في هذاك الجي بي او ستارتر راه كاين سميتو اوبجي جي بي او ستارتر غتعطيك واحد البوطون هنا تيقول لك واش تكريا الدوسي ديال الجي بي او ستارتر تكليكي باليمين تيكري لك هادو كاملين. غنكري واحد الجي بي او جديده سميوها تري 202 ستارتر. اوكي حيت كاين واحد الفرق بين هذه والاخرى غادي نموديفي هذه سي بون ونمشي لشي وحده عاديه ونموديفيها هذه سميتها جي بي او 4 والاخرى سميتها تري 202 ستارتر. اشنو الفرق اللي كاين بين هذا وهذا. هذه
فيها استراتيجي بريفيرونس وهذه فيها غير موديل دادمينستراسيون، يعني فيها غير لابارتي هذه، هاد لابارتي هي اللي كاينه هنا وكاينه هنا. هما اللي عندنا في ستارتر، يعني نقدر ندير ان موديل نبدا نبازي على دوطخ استراتيجي جروب، ولكن ما نقدرش موديفي من غير الموديل دادمينستراسيون. الموديل دادمينستراسيون باقي غنشوفو اون ديتاي شنو تيعني كيفاش خدام، ولكن غير هادوك اللي نقدر موديفي. ما نقدرش موديفي مثلا نكري موديل ديال البارفو ولا شي حاجه بحال هكذا، حيت كاينه في بلاصه، كاينه في بارامتر ويندوز، ما كاينش في موديل دادمينستراسيون. نكريو واحد جي بي ستارتر ونجربها. شو هنا شوف لا البيرو ونديرو البابي بانس اكتيفيه، ندير كولي، ندير هنا ندير سي ان بي جي باك جراوند بي جي دي بوان جي بي. المهم هذا بارامتر ولا مجموعة ديال البارامتر كونفيغوريسيون في هذا الجي بي او ستارتر. نمشي نكري واحد الجي بي او جديدة، نوفون جي بي او 5 ونقول ليه نتا هاد الجي بي مثلا جي بي تخربيق هذا جي بي او 5 ونقول ليه هاد الجي بي او 5 غيتاخد ليا من تري 202 ستارتر. غتلاحظوا على القضيه هنا العلاقه بين هاد ستارتر اللي كونفيغوريت فيها لا غير بلان والجي بي او 5 حداش حدا اللحظه فاش ندير اوكي. فاش غادي نبرك على اوكي اش غيطرا؟ هذاك لي بارامتر اللي كاينين في هاد ستارتر دا غيتكوبيا كوبي يعني البارامتر وسالت العلاقه بيناتهم. يعني من بعد فاش ندير اوكي من بعد مثلا نديروها باش تفهموا درت بلا ما قبل نديرو غير درت اوكي اختفى الاخر. فاش ندير اوكي شنو يطرا؟ هادوك لي بارامتر تكوبيا الا جيت من بعد موديفيت في هذا واش غتموديفي على الجي بي او 5 ما غتموديفياش. موديفيت في جي بي او 5 ما تقاش الاخرى، يعني صارت هذاك الشيء اللي جمعهم. اللحظه فاش ندير اوكي سالت حدو غادي كوبي وسالت المهمه ديالها اوكي سوبريمي هذا. واش هذيك الجي بي او 5 وشوف لي بارامتر ديالها. البارامتر فيها مود دادمينستراسيون بيرو صافي غير نقول هذاك البارامتر مسيح في جي بي او ستارتر. يعني صراحه علاش باش نربح الوقت مثلا دي بارامتر تنعاودهم بزاف نقدر نديرهم في جي بي او ستارتر ونبازي عليهم واحد اون نوفيل استراتيجي دو جروب. افونتاج اخر اللي فيهم نقدر اكسبورتيهم ونامبورتهم اونغوجيستري ونديرها مثلا في البيرو سميها مثلا خاصها نختار استراتيجي دو جروب خاصني اكسبورتي ندير اونغوجيستري سو ونعطيها الشيما ديالها اونغوجيستري. بغيت نامبورتيها تدير شارجي وعطيه الشيما ديالها وتشارجيها كيفاش تغومبلاصي يقول لي وي صافي تغومبلاصا مفهوم. وممكن تاكسبورتيها لان نوتخ دومين الا بغيت تاكسبورتيها. شنو اخر عندنا هنا شي تقريبا اللي كاين يمكن تاكسبورتيها دون زين فيشي كراب وممكن تامبورتيها دون نابورت اوتر دومين ديال لونتربريز. مفهوم. شنو اخر عندنا هنا لي طوندو دو جروب. شنو تيقصدوا بلي طوندو ولا السكوب؟ السكوب هي شكون اللي غيتابليكا عليها عليه استراتيجي دو جروب. السكوب يعني عندي واحد الجي بي او بغيت نابليكيها على واحد المجموعه لي زورديناتور ولا ليوتيليزاتور ولا كذا. كيفاش ندير؟ كاين عندك 3 فاصون باش تليميتي دير لي ليميت دير استراتيجي جروب. اما تلي لواحد لوبجي واحد هذاك تلي واحد الكونتينور وهاد لي كونتينور اللي يقدر تليهم غادي نشوفهم. اما دير فيتر دو سيكوريتي مثلا تختار شكون هما لي جروب
ولا لي زوتيليزاتور ولا لي زورديناتور اللي تابليك عليهم، ولا لي فيلتر دو في الفي ام اي. هادو دابا غادي نشوفوهم تما من بعد. هو مثلا بغيت نابليكي واحد استراتيجي دو جروب غير الناس اللي عندهم في البي سي لا رام اكثر من 8 جيجا، ولا عندهم في البي سي الباتري، ولا عندهم كارت جرافيك اكس ولا ايكغيك، ولا عندهم ويندوز 7 ولا عندهم ويندوز 10 ولا هكذا. هادو تديرهم دي فلتر، يعني غادي نفلتري. مثلا كاين واحد بغيت نابليكي شي حاجه ويني ماشي لي زورديناتور كاملين، بغيت مثلا غير اللي عنده واحد الماتيريال محدد ولا واحد الكوانتيتي ديال الديسك في السي ولا في الدي ولا كذا ديرهم هاد استراتيجي دو جروب. المهم 3 فاصون باش نقدر نجيريو ليميتو لي طوندو ديال الجروب. بالنسبه نشوفو الاولانيه اللي هو لا ليزون، ممكن تلي واحد استراتيجي دو جروب السيت، يعني يقدر يكون عندك السيت اكتيف ديريكتوري، الدومين واليونيتي دورغانيزاسيون، وما يمكنش تليهم لوتيليزاتور نيشان والجروب والاورديناتور ولي كونتونور سيستيم. كاين لي كونتونور سيستيم بحال يوزرز ولا كمبيوترز ولا الكونتونور سيستيم ما يمكنش تليهم. واحد الجي بي يو يقدر تليا بليزيور فوا، اللين ديال الجي بي يو يقدر يتاكتيفا و ديزاكتيفا. الا سوبريميتي اللين ما غاش تسوبريمي الكونت الاخر الجي بي يو. لا خلاص ديزاكتيفاسيون دو لien غير تيسوبريمي غير لابليكاسيون، سوبريمسيون دو لien ما تيسوبريميش الجي بي يو. المهم هادو تعقلوهم شوفهم بالتطبيق. عندي واحد الجي بي يو 4 كذا يقدر نابليكيها. الا بغيت نابليكي ما تجر الجي بي يو نيشان الكونتونور، مثلا بغيت نابليكي هادي على الدومين نجرها عند الدومين، بغيت نابليكيها على واحد لونيتي نجر عند اليونيتي اللي بغيت نابليكي. الا لاحظتوا راه ابليكي جوج مرات الجي بي يو 4، يعني تقدر تابليكا بليزيور فوا. يقدر تابليكا على السيت، وين السيت فبدا ما تكونش مافيشين، خاص تبرك راه افيشي لي سيت. باش نديرو بحال هكذا بار ديفو تيكون بهاد الطريقه، باش دير السيت ما تيبان لك والو، خاص تبرك بالمليه افيشي لي سيت وكوشي لي سيت اللي عندك. يمكن ابليكي عليه هاد الجي بي يو، مثلا ابليكي على الجي بي يو 5 على هاد السيت هذا. اش اخر كاين اللي يقدر يكون اكتيفي ولا ديزاكتيفي. بس نديرو الزوم باش يبان لكم الفرق بيناتهم. هذا ماشي هاد الجي بي هذا، الجي بي يو الا شفتو الفليش ديالها والليكون ديالها باينه مزيان. الا بركت باليمنيه كاين اللين اكتيفي، الا درت اللين ديزاكتيفي تولي باهته. فاش تولي باهته يعني هذيك لي باغامتر اللي فيها ما تابليكاوش على لي زورديناتور ولا لي زوتيليزاتور اللي كاينين في هذاك الدومين ولا اللي كاينين في هذيك اليونيتي ولا اللي كاينين في هذاك السيت. الا سوبريميت اللين مثلا مشات هادو سوبريميت اللين درت سوبريمي، انا غنسوبريميه ما غاش يسوبريمي ليا الجي بي يو. كانت فيها الجي بي يو 4 هي راه الجي بي يو 4 باقا. نسوبريمي عاوتاني هاد اللين اللي كاين عندي هنا، درت هنا اللين درت سوبريمي ما غاش نسوبريمي ديك الجي بي يو 5 غتبقى. الا بغيت نسوبريمي شي جي بي يو غتمشي ليها في الكونتونور ديال الجي بي يو وتسوبريميها نيشان، دير لها سوبريمي من هنا، غادي سوبريميها وسوبريمي حتى لي لين ديالها. سوبريمي واحد الجي بي يو غيسوبريمي حتى لي لين هذا. مفهوم؟ الجي بي راه خاص فيه اللي صعيب في هاد الجي بي هو كاين بزاف د القواعد. الا كانت هكذا غادي تكون هكذا من هنا من ليه، خاص تكون عارف دوك القواعد. راه ما كاينش شي حاجه الحفاظه بزاف فيها، ولكن فيها القواعد بزاف. شي مرات يلعبوا لك في الاكزامان غير على واش فاهم هذاك الشيء ديال الجي بي. مثلا القضيه الا سوبريميت واحد اللين واش غتسوبريمي الجي بي او، الا تابليكات اش غيطرا، الا تابليكاو بزاف شنو هما لوغدغ باش تابليكاو شحال بحال هكذا. وي واش هاد دابا هاد لا ريونيون ديالك كتريكورد على حسب الكونيكسيون ديالك؟ على حسب الكونيكسيون عرفت- ديال تيمز. عرفتي حيت انا كاع ما كنسمعك كاع. الا الخونا تسمعوني عرفتي راه عاد طفيت الكونيكسيون عاد شعلتها. ما مرات تشد على حسب الكونيكسيون ديالي. واخا صافي. المهم غادي نحط لكم لا سيونس خلاص في تيمز ونحطها في فيسبوك.
المهم تقريبا هادشي اللي وصلت مع لي جروب الاخرين، وخلاص لي جي بي او تيمشيو بالاوردر في لابليكاسيون. تابليكاو ديال السيت مورا ديال الدومين مورا ديال اليونيتي مورا ديال اليونيتي اونفون. اللي قالك شكون هو لوغدر دابليكاسيون ديال لي جي بي او هو السيت دومين يونيتي و يونيتي اونفون بعد الاوردر باش يتابليكاو. هادشي اللي وصلت مع لي جروب الاخرى. واش كاين شي اسئله؟ نوقف لونغوجيسترومون.